حطي لها ملح للطبخه. ها حطيت لها. ايه حطي لها ملح، حطي لها. يعني طبخه بتصير من دون ملح انت كمان؟ شو هي معناتها الهوسي معي هون؟ ها كلك حطي لها ملح، بتحطي لها ملح، سمعتي؟ سمعت. سمعت. عملت اللبن؟ ترى صار سألتني هالسؤال 15 مرة. أول شيء عملته هو اللبن، من الظهر عملته، هلا بيكون حمض. حمض؟ وليش لا تعملي اللبن من الظهر؟ أنا مين خليك تعملي اللبن؟ ها؟ مين خليك؟ خيو أقسم بالله يا شو في؟ لك أنا صايم، عم بقول صايم. ليش لحتى اللبن تخليه حميض؟ الواحد قبل المغرب بدقيقة بيخضوا، الله يخدك فشكي تسلق معلاقي. ليك ها؟ مالك صايم لإلي؟ من الصبح لهلا وانت صايم صايم، بحلف بالطلاق تكب الطبخة بالمجلى. ها؟ لك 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 بتكب الطبخة، بتكب الطبخة يا مخروبة الديور، لأنه مالك كيف، مو أنا مشتهي عليها، مالك كيف تطبخي لي شغلة أنا بحبها. لك عم بقول لك أنا صايم، علي تجيري أطب لك المطبخ كله. لا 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 بتعرفي الدنيا فوق راسك. ها؟ صايم، أنا صايم صايم، الله لا يوفقك. ليش قاعد هون وليك؟ ليش قاعد هون؟ وين بدي اقعد لك؟ قوم اقعد هونيك. ليه ليش شعرك هيك؟ ها؟ ليش شعرك هيك؟ شو بو شعري يابا؟ شو بو شعري؟ فيك شيء مضيع شيء يعني؟ شبيني يعني شبيني؟ ها؟ مو مبين علي صايم؟ صايم ها؟ صايم يعني شبيني؟ بعدين مين قالك تقعد هونيكي؟ قوم اقعد هون يلا. لا اله الا الله، الله يمضي هالنهار على خير. تا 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 اشرب برميل، تا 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 اشوفك، تا علي تجيري. ان ما مضيتوا لي هالخمس دقايق على خير لطبش البيت. ها؟ اطبشوا علي تجيري. اغيو قوم من قبل روح جيب لي باكت دخان. يابا ما كنت طيب انت هلق بالسوق؟ طيب ما كنت تعرف تشتريها لحالك؟ ولا بس انت صايم وانا كمان صايم؟ لك عم تتنتور بوجهي، عم تتجمر بوجهي يا مخروب الديار. روح انقم انقلع من البيت، يلا على السريع على السريع انقلع من البيت، مالك رجع لهون ولا لك لا اكل ولا شرب، ما بدي اشوف وجهك، الله يغضب عليك. إيه لا هيك كثير، ليش طلعت الولد؟ ايش بس انت صايم؟ إيه لا لا لا، لازم حدا يخلصني، لازم حدا يضربني. هلا انت وجاي وساب علي الطواي، علي الطلاق لتوفيق. وين العصاي؟ وينها؟ الو هو هو thank you yes no.